السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله. واحد الخريجه خفيفة وبغيت نخرجكم معايا. كما كتشوفوا انا طالعه في الدروج، واخا تيبان الدروج ما كيتحركش. هانتوما شفتوا معايا هنا. المهم هانتوما معايا باش تشوفوا هذا المكان الرائع اللي غنوريكم. البلاصة كما قلت لكم اللي هي هذه ركن من اركان ملابس البنات. كما كتشوفوا معايا غنبدا لكم بهاد ال serviette، هي الاولى، شي حاجة زوينة بزاف كتستحق يلبسوها كاع البنيات. صراحة شي حاجة زوينة والله العظيم، غير اللي ما بغى يبدل الوليدات ويبينهم يعني دائما في حله جديدة ويسخنهم في هاد البرد. واحد serviette رائعة بحال شكل المانطا، غليظة ورطبه سخونة فنه، 3 pièces كما كتشوفوا الفوق والسروال وال body. الثمن 17.90 اورو. وهاد الكسيوه حتى هي اللي 3 pièces، شي حاجة سخونة وزوينه كما كتشوفوا. الوان ديال البنات دائما تيكونوا زوينين. كما شفتوا فيها حتى هي هاد ال body وعاد السروال اولا الكولون، شي حاجة زوينة كتبان بحال شكل ال cuir اولا ال daim، ولكن راه توب وقطن، شي حاجة زوينة بزاف سخونة، الوان متناسقه واثمنه جد مناسبة. وهاد الكسيوه حتى هي 3 pièces. غنبقى دائما نقول لكم هذه حتى هي 3 pièces اللي فيها هاد الجيلي هذا اللي حتى هو سخون، وهاد السروال رائع بهاد الكاروات هادو. لاحظوا معايا هنايا هاد الكولون هذا اللي دايرينو بهاد الكاروات هادو بنفس الثوب اللي دايرين به العوينات ديال هاد النونوس كما كتشوفوا معايا. يعني داكشي متناسق وزوين، هو واخا محل ديال الشينوا، المهم حويجات زوينين الصراحة تقال. ودابا راه ولينا كندخلوا يعني لاي negozio اولا محل ديال الايطاليين كنلقاو فيه بان هاد الحاجة راها ديال الشينوا، يعني حاجة عادي. انا هنا راه خديت راحتي وجلست كنصور على خاطري كما غتشوفوا معايا. هاد التوته هادي، المهم المحل كان خاوي، داكشي علاش خديت راحتي يعني في التصوير. هانتوما معايا ولقيت هاد الطبلة حتى هي اللي ساعدتني باش نوريكم مزيان. هاد التوته اللي هي deux pièces، شي حاجة سخونة كما كتشوفوا مقطنه، الثمن ديالها 14.90 اورو، يعني غير الفوق والسروال. هذه ماشي 3 pièces، فيها هاد القب اللي بهاد الودينات، شي حاجة زوينة وسخونه الصراحة. يعني كان واحد التوتات زوينين ومتنوعين الالوان ديالهم. المهم هادشي غير اللي وريتكم انا، اما تبارك الله راه كاين الخير والبركة. كما شفتوا هاد الكسيوه حتى هي 3 pièces، يعني فيها هاد ال body لداخل فيه داك القليبات وداك البابيون من الفوق حتى هويا فيه داك البابيون، السروال حتى هو مدخلين فيه داك البابيون. يعني كاين واحد التناسق ما بين كل بياسه، حيت شي مرات كنلقاو يعني شي لبسه اللي فيها 3 pièces نقدروا نلقاو الفوق لا علاقة مع التحت، يعني مع الكولون او السروال. ولكن اللي عجبني فيهم هادو الصراحة دايرين واحد التناسق، رابطين يعني كل بياسه مع ختها. وهذه حتى هي زوينة بزاف وسخونه، السريوي اللي بداك التقيشرات كما كتشوفوا، والفوق يعني توته يعني ديال الوليدات الصغار البنيات الصغار. هذه دايرة 10 اورو، الثمن ديالها جد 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 مناسب، غير اللي ما بغى غير اللي ما بغى. هانتوما معايا. المهم انا خديت راحتي هنايا. وهاد الصلوبيط هذا هو صراحة ما بقاش الوقت ديالو دابا، ولكن اللي بغى يلبسو مع يعني اللي بغات تلبسها البنية مع الليبه وشي veste يعني من الفوق اولا تريكو، يعني تقدر تلبسها في هذا الوقت هذا، لان باقي عندنا شوية الشميشه كتكون بالنهار وفي العشية كيتحرك شوية البرد. شوفوا معايا هاد ال nounours كيفاش زايدينو في هاد الجيب، عطاتها واحد ديكور رائع. يعني هاد الصلوبيط زوين بزاف اللي دايرينو بشكل ديال الصايه كنظن ولا شورت، والله ما رديت ليه البال. هنا كيبان ليا بحال شكل الصايه شورت، كنظن صايه. وهاد الكسيوه حتى هي زوينة زوينة بزاف كما قلت لكم، يعني كاين واحد التناسق ما بين البياسات. هنا هاد البابيون اللي دايرينها باللون ديال الكولون، هذه خفيفة حتى هي شوية، يعني تقدر تلبس في هاد الوقت هذا، شي حاجة زوينة. الثمن ديالها كنظن وقيله حتى هي 10 اورو. كنتمنى يا ربي يكونوا عجبوكم. وهذه حتى هي 3 pièces، شي حاجة زوينة، الوان باردة. ديري ليها هاد السروال هذا، يعني كيبان شكل جين ولكن ماشي جين، هو يا توب. كان رطب حتى هو صراحة وسخون. وشوفوا معايا هاد القب ديال هاد ال survêt فن كما كتشوفوا معايا فيه هاد الودينات هادو، صراحة زوين بزاف. ثمن 14.90 اورو، يعني ثمن مناسب. هنايا غنوريكم واحد 3 ديال الانواع ديال التريكوات اللي عجبوني هنايا الصراحة. كاين هذا اللي فيه هذا اللون rose وال gris اللي شفتو معايا قبل لتحت، هذا غير الثمن ديالو بوحدو 12.90 اورو بالنسبة لهاد ال tricot ال rose، يعني شي حاجة زوينة بزاف. وعاد هذا خلاص حتى هو زوين، يعني يجي مع صايات اولا كولونات، حتى هو كان رائع كما غتشوفوا معايا. بالنسبة للثمن والله ما عرفتش الثمن ديالو. وهذه حتى هي البيسه 2 pièces، 3 pièces عفوا، 3 pièces. هذه بالصايه كما كتشوفوا فيها الصايه. وهذه حتى هي ديال البنيات شوية كبار كما كتشوفوا معايا، الثمن ديالها 21.90. كانت حتى هي رائعة، يعني واحد اللون ديال المطارد في هاد ال body كان زوين بزاف. ودايرين يعني داك الكتابة في هاد الكولون شوية قريبه من هاد ال body هذا، يعني هاد اللبسه هذه بالضبط ما بانش ليا صراحة واحد التناسق بيناتهم. ولكن شوفوا معايا هذه حتى هي زوينة، شي حاجة سخونة. المهم كاع هاد الملابس اللي شفتوا معايا تقريبا كلهم سخان وديال هاد الوقت هذا. الثمن اللي كان هو 10.90 اورو، يعني ثمن جد مناسب. وهاد البلاصة هذه هي ملي كنت كنهز لكم داك الملابس اللي صورت قبل، يعني ما هزيتش كلشي كما قلت لكم، راه كاين تبارك الله الواحد فاش يختار. هذه حتى هي كانت زوينة، دايرينها بهاد الشورت وهاد تريكو من الفوق وواحد ال body من الداخل، يعني حتى هي 3 pièces. الثمن ديالها اللي صراحة ما كنتش عرفت شحال الثمن ديالها. وعاد هاد البوديات تبارك الله اللي كيتلبسوا لتحت، يعني بالالوان والاثمنه، يعني شي حاجة زوينة بزاف وسخونه مقطنه. غير هو هي كنصح انايا بالنسبة لهاد الملابس الداخلية من الاحسن يعني بنادم قبل ما يستعملهم يصبنهم، لا بالنسبة للكبار. هنا راني غادا في حالي كما كتشوفوا. المهم انا ما خديت حتى شي حاجة، غير بغيت نوريكم داك الملابس صراحة عجبوني، وقلت علاش لا ما نوريهمش لكم حتى نتوما. يعني كما تيقولوا اللي ما شريت نزه، انا تنزهت ونزهتكم معايا. حتى لهنا ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم والى فيديو اخر ان شاء الله.